Bienvenidos a la cantina de Minambolo. Ole, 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 ole. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا في هذا النقل المباشر لحصة استوديو الخضر الذي يأتيكم من قناة نوميديا للحديث عن المنتخب الوطني المحلي والمواجهة المرتقبة أمام الشقيق المغرب. وأيضا سنتحدث في هذا البلاطو عن قضية الساعة والصراع بين وزارة الشباب والرياضة واللجنة الأولمبية والعديد من النقاط. كل هذا سيكون مع ضيوفنا ومحللينا، والبداية نبدأ بالمدرب القدير توفيق قريشي. أهلا وسهلا بك شيخ. أهلا وسهلا، نحييك ونحيي كل متتبعي نورتنا مرة أخرى شيخ. كي كل وقت احنا في الخدمة. الله يبارك فيك شيخ. ونرحب بمحلل القناة والزميل رفيق وحيد. أهلا وسهلا بك رفيق. أهلا بك سمير، شكرا على الحضور الدائم، ونرحب بالشيخ سي توفيق قريشي ومعاد نمرودي. جبت لي معاقد معك اليوم. وي. معاد، مساء الخير ومرحبا بك. مساء الخير. دائما بالابتسامة العريضة. نعم. الله يسلمك. مساء الخير زميلي سمير، تحية لك وتحية للمشاهدين الكرام. تحية للجميع. والبداية كما قلنا بالحديث عن المنتخب الوطني المحلي الذي تنتظره مواجهة صعبة وقوية أمام حامل اللقب المنتخب المغربي ضمن التصفيات كأس إفريقيا للمنتخب أو للمحليين كان أو شان 2020 المقرر شهر جونفي. بحول الله بإمكان أن يكون تاريخ مغاير حسب ما قالوا المدرب والتقني توفيق قريشي في الكواليس. نبدأ معك كوتش فيما يخص المنتخب الوطني قبل أن ننطلق إلى التصريحات التي كانت للمدرب الوطني باتيلي وأيضا لبن دبكة صفيان وأيضا بعض لاعبي المنتخب الوطني. كوتش، كيفاش تشوف هذه المواجهة؟ كيفاش تشوف منتخب محلي يعني في تربص أول مع هذا المدرب، بالمقابل هناك منتخب مغربي حامل الطبعة الماضية له ما له من التربصات في هذه الفترة، له ما له من مواجهات ودية، عكس ذلك المنتخب الجزائري ولا مباراة ولا تربص. لا طبعا، أولا بالنسبة للفريق الوطني الجزائري أنا في بداية موسم رياضي، أنا في الجولة أعتقد الخامسة في الأسبوع هذا. إذا حتى بالنسبة للنوادي أنا في بداية موسم وما لازمش تعتمد على اللاعبين تاع اللي كانوا في لياقه في الموسم الماضي، لان حقيقه الامس ما هيش حقيقه اليوم. ممكن لاعب كان انهى المشوار تاعو في الموسم الرياضي واصبح مصاب، اذا ما تعتمدش. لازم حتى المدرب ولا الناخب الوطني لازم يطلع على جاهزيه كل اللاعبين مع بدايه البطوله، وبالتالي اكيد الوقت ضيق وما سمحش باش الفريق الوطني باش يدير مقابلات وديه. لكن اللاعبين اللي راهم في القائمه اعتقد من احسن اللاعبين اللي برزوا في بدايه الموسم هذا. ونقص المقابلات الوديه اكيد ياثر، ولكن ماهوش هذا المهم في المقابله. اذا كانت اراده قويه واللاعبين جاهزين من جميع النواحي، بالطبع من ناحيه الانسجام التكتيكي ممكن يقدر يكون فيه خلل، ولكن اذا كانت اراده قويه من اللاعبين وجاهزيه من الناحيه البدنيه، في رايي اللاعبين اذا كانوا حاضرين قادرين يديروا نتيجه ايجابيه مهما كان الخصم، لان حتى الخصم راح يلعب لاعبين محليين يلعبوا في بطوله محليه. بالنسبه للبطوله المحليه المغربيه ولا الجزائريه ولا التونسيه المستوى متقارب نوعا ما، وبالتالي طبعا فيه نقص في التحضير تاع الفريق الوطني، ولكن ما اعتقدش هذا هو راح يكون عائق كبير. نقص هذا التحضير الشيخ كيفاش تشوف فيه، او لما ترجع الاسباب تاع نقص التحضير هذا؟ ما عطيناش وقت للمنتخب المحلي ام لما نعطيو المسؤوليه في نقص هذا التحضيرات للمنتخب؟ شوف، اولا صعب جدا لتسيير فريق مثل المحليين. نعطيك على سبيل المثال،
في نهايه الموسم الماضي ممكن انت عندك نواه تاع الفريق وتعتمد عليهم. بعد نهايه الموسم تشوف لاعبين يتنقلوا لك الى فرق اجنبيه، وبالتالي حتى النواه اللي كونتها قبل نهايه البطوله قبل مع نهايه البطوله تاع الموسم الماضي الان تكسرت كما يقولوا. لازم تعاود تكون نواه، وبالتالي حتى المدرب ما يعتمدش على اللاعبين تاع ممكن تكون عنده فكره على اللاعبين تاع الموسم الماضي وممكن يواصل بها ويزيد تشوف جاهزيه هذه اللاعبين في مع بدايه الموسم. نظن صعب جدا من ناحيه السير من ناحيه التقنيه، لان انت تنتظر هذا اللاعبين تاع الموسم الماضي الان جاهزين اسكو في مستوى. تقدر تشوف لاعب في الموسم الماضي كان في قمه في نهايه الموسم، والان بدا الموسم هذا بدا صعيب وبدا ممكن ماهوش جاهز من الناحيه البدنيه، ما تاقلمش مع النادي اللي غيره، ممكن يتنقلوا من نادي لنادي داخل البطوله الوطنيه. وينقص هذاك التاقلم، وتشوف اللاعب المردود تاعو عكس المردود تاع نهايه الموسم الرياضي. نظن من الناحيه التقنيه صعيبه شويه لتسير المجموعه، ولكن عندما شاهدت القائمه نظن هادو اللاعبين اللي راهم في اللي برزوا في بدايه البطوله، وحتى العطاء تاعهم داخل الميدان مع النوادي تاعهم شفناهم. معظم اللاعبين هادو هما الاحسن اللي راهم موجودين. نعم، شكرا كوتش. قبل ان نعود الى رفيق وحيد ومعاد نمرودي، نستمع الى هذه التصريحات للمدرب باتيلي حول المباراه وايضا عن المنافس وعن جاهزيه اللاعبين للقاء السبت. Pour le plaisir. On prend du plaisir en dirigeant le match, mais on dirige le match pour le gagner. Après, on peut penser tout ce qu'on veut de la préparation. On peut penser que si, que le Maroc si, que l'Algérie si. Non. Aujourd'hui, il y aura un constat qui sera fait, et le résultat, comme on dit toujours, on le connaît après le match, pas avant. On a réuni 24 garçons qui se sont mis au travail dès qu'ils sont arrivés. J'ai la chance de bénéficier d'un staff technique et médical de grande qualité. Et à partir de là, on va mettre des choses en place pour pouvoir faire plus que bonne figure dans ce match, c'est de jouer le match pour le gagner. Nous, de mettre ce qu'il faut dans ce match, les ingrédients pour contrarier cette équipe du Maroc et de mettre en place ce que l'on veut mettre en place au niveau de notre jeu. Quand Jamel Belmadi vous appelle par l'entremise du président pour vous dire voilà, j'aimerais bien que ce soit toi qui prenne l'équipe à prime, parce que c'est vrai que j'ai vu au travers de tout ce que j'ai choisi au niveau des Jeux Olympiques, j'ai vu beaucoup de matchs de championnat ici. J'avais une certaine connaissance des joueurs, enfin des équipes et des joueurs qui la composaient. Donc voilà, Jamel a pensé que j'étais l'homme, puisqu'il n'y avait pas de staff nommé pour cette équipe à prime, que je pouvais être l'homme capable de diriger cette mission. نظن كاع نعرفوا طريقة اللعب تاع بعضنا من خلال يعني المواجهات تاعنا في البطولة. نظن بلي أنا نعرف تحركات تاع يعني اكزومبل تاع حبيب اسمه بوغلمونة ولا تاع حمران، يعني شغل رانا نشوفوا بعضنا كيفاش يعني كل واحد كيفاش يلعب. ما راحش يعني تشكل لنا يعني عائق ولا صعوبات. إن شاء الله 5 أيام تاع العمل هذوما يزيدوا يسمحوا لنا أكثر يعني باش نتعرفوا أكثر، ويعني مع الطريقة تاع العمل يعني وحتى الاجواء اللي رانا عايشينها هنا كلاعبين ثاني حتزيد تساعدنا في هذا اللقاء ان شاء الله. نعم. رفيق وحيد، شدت هذيك علامه التعجب في جواب باتيلي فيما يخص المدرب المحلي. قال انه جمال بالماضي هو اللي يعني شجعه باش يشد المنتخب المحلي، وتحدث انه لا يوجد مدرب يعني منتخب المحلي يعني معين هكذا، بعكس ذلك المنتخب الاول ومنتخب الفئات الشبانيه. اولا طريقة كلام المدرب باتيلي وكأنه ديزانتيريسي، يتكلم فوق القلب، وكأنه فرضوا عليه هذا المنتخب، وكأنه هناك خلاف كبير بينه وبين رئيس الاتحاد. ما أعلمه أن إقصاء المنتخب الأولمبي يعني بتلك الطريقة الهيتشكوكية في ملعب الصيف أثار غضب رئيس الاتحاد. كان تلاسل مع المدرب باتيلي حسب المعلومات اللي عندي. غادر المدرب باتيلي نحو فرنسا، لكن في الندوة الصحفية في الصيف قال اليوم يعني بعد الإقصاء المر راح نخمم في المنتخب المحلي. يعني اعترف صراحة أنه هو مدرب المنتخب المحلي. فإذا به يتنقل إلى فرنسا ولم يعد ربما في الموعد المحدد. يعني كان هناك يعني فترة ترقب، في النهاية كانت ضبابية على حول المصير تاعها، ضبابية كبيرة، والاتحادية تحاشت أنه تعلن على ذلك، لأنه
كانت في البداية خلتنا نفهم على الأقل أنه بالماضي هو مدرب المنتخب المحلي، في آخر لحظة علنت على القائمة باسمه، في آخر لحظة ما يجيش بالماضي، ما عطاوناش تفسيرات مقنعة. ثم قضية باتيلي ومعلوماتي أنه ما كانش حيجي باتيلي، وقال كان حيجي لو 22 سبتمبر. حاولوا رئيس الاتحاد لتفادي الفضيحة، يعني مش حتقول أنت للجماهير والرأي العام بالماضي موش مدرب، باتيلي موش مدرب، شكون حيكون المدرب؟ داير كأنه على بداية التربص قالوا لو ستاف تكنيك convoque 22 ولا 23 joueurs, c'est du jamais vu pour moi. C'est l'entraîneur qui convoque. D'ailleurs بالماضي هو اللي قالوا عليه كونفوكا 22 joueurs. النقطة الثانية بانت لي مهمة وذات بعد وذا عندها معنى كبير، انه وكأنه من عينه على رأس المنتخب المحلي هو المدرب الوطني وليس رئيس الاتحاد. أنا في اعتقادي أنه تصفيات الشان لها يعني مكانة كبيرة، ومن المفروض أنه نكونوا نعرفوا على الأقل نحن الإعلاميين والرأي العام. اسمح لي رفيق، نعرفوا بالعقد اللي راح يربط المدرب باتيلي هذا بالمنتخب بالاتحادية، يعني من دون شك يكون العقد اللي مضاه مع الاتحادية يبين له يعني الدور تاعو اللي راح يقوم به مع المنتخب الوطني، مش حتى يقول له بالماضي والله حتى نسمعوا احنا منه من المفروض، لأنه ما كانش العقد اللي راح يربط بينه وبين الاتحادية هو اللي راح يوضح. هنا اعتراف صريح انه ما بقاش يعني الوقت وقتاش تكلم معاه بالماضي، نفهم نتكلم معاه بالماضي يعني في هذه المده اللي صار فيه يعني الخلاف، لا اللي صار فيه الاشكال، يعني هذه قالوا بالماضي هو المدرب وبان موش بالماضي هو المدرب، يعني الحرج اللي وقعت فيه الاتحاديه. وقال بالماضي من بعد في الندوه الصحفيه قال له حنخلي الستاف تكنيك تاعي تحت تصرف الطاقم الفني، وفي هذا الوقت هو اللي تم اتصل به بالماضي، ما قالش الوقت ولكن اكيد في هذا الوقت يعني نشوف طريقه تسيير هذا المنتخب المحلي بطريقه نقول لك اقل من هاويه، يعني اروح حكم ليكيب ناسيونال وني موراك نعطيك الستاف تكنيك سي ديباني. مي المشكل انه سي بالماضي كي كوموند. أنا بور موا يعني إذا كان هذا منتخب وحده خارج على كما قال المنتخب المحلي ولا المنتخبات الشبانية، جو بونس سي البريزون دو لا فيدراسيون هو اللي يتكلم مع المدرب. وفي النهاية في الحوصلة أنه المنتخب المحلي أنت ما عطيت له حتى قيمة. فضيحه كبيره ان في 8 شهور وحنا معتقدين انه بالماضي والمدرب في اخر لحظه سيربريز با بالماضي ومن بعد باتيلي ماشي باتيلي وبعد يعيط له بالماضي. سي كوا سا سي كوا سا كيش حتحضر منافسه كيما هذه؟ وقلت لك ما تنساوش انه الشان اللي بدات من 2009 تاهلنا مره واحده. اول تصفيات كانت مع المغرب لعبنا معهم والله لي روتور درنا هنا درنا هذيك وخسرنا في البينالتي. دوزيام فوا شارك المباراه اليوم باب الصدفه كودري او في التشكيله وكان كودري جو بونس سيتي في المروكي يلعب ماركينا سيتي جو بونس كوفرو تاع كودري ماركا اباو جو بونس اذا ما غلط. نعم معاد، الى هذا الاسم ما نعطيوش القيمه للمنتخب المحلي الى هذه الدرجه. انا اعتقد انه المنتخب المحلي كما قلت انت زميلي سمير الاتحاديه ما ولاتش اهميه كبيره لهذا المنتخب بعكس منتخب اقل من 23 سنه، بعكس المنتخب الاول. ونشوفوا اليوم في طريقه السير حتى في طريقه تعيين مدرب للمنتخب المحلي بعد تخلي جمال بالماضي عن تدريب المنتخب المحلي. نشوفوا حتى طريقه تعيين باتيلي كانت في ظروف غامضه، وربما هذا ما كان حتى تربص. علاش نقول لك اليوم مباراه المنتخب المغربي خاصه مباراه الذهاب راح تكون اصعب من مباراه العوده في المغرب. لماذا؟ الظروف اللي حضر لها اليوم المنتخب الوطني هذه المواجهه، كذلك ربما عامل الوقت امام باتيلي، بما انه نشوفوا في التربص الاخير للمنتخب المحلي حتى لو انه كان تربص المنتخب المحلي، لكن باتيلي اشرف على المنتخب المحلي والمنتخب اقل من 23 سنه اللي كان هو كذلك يحضر المباراه صعبه ومباراه مصيريه امام منتخب غانا واللي أقصي منها المنتخب الوطني. حتى باتيلي أنا سألته، أنا كنت في الصيف في مباراة في الإقصاء وسألته هل اليوم الخروج من اللي كان هدف أمام غانا وعجز المنتخب عن تأهل إلى نهاية كأس إفريقيا بمصر حتكون شهر نوفمبر القادم إن شاء الله، ما كانش متحمس المدرب بعد الإقصاء. أنا أقول لك في الندوة الصحفية لم يكن متحمسا. بالك مرة الإقصاء يعني
انا نقول اذا انت اليوم امام تحدي جديد، اليوم نطويو صفحه الاقصاء، اليوم هناك تحدي جديد امام المنتخب المغربي. لم يكن متحمسا باتيلي لقياده المنتخب، حتى التغييرات كما قال الكوتش هو ادرى مننا، التغييرات اللي كانت في التشكيله كذلك كما قلنا. باتيلي اليوم ما يعرفش اللاعبين، باتيلي ما خد حتى مباراه وديه على راس المنتخب الوطني، راح تواجه منتخب مغربي اللي حضر جيدا لهذا الدوره وهو صاحب اللقب اخر نسخه. اعتقد ان المباراه اللي من هذه العوامل من هذه الظروف راح تكون صعبه على المنتخب الوطني. وهذا هو السؤال اللي راح نطرحه للكوتش. هل باتيلي بعد فشله يعني مع المنتخب اقل من 23 سنه اللي عجزنا باش نروح نشوفوا هذا المنتخب يعني في كاس افريقيا بمصر قادر على اعاده رد الاعتبار لنفسه اولا وللمنتخب المحلي بالتاهل امام المغرب؟ كوتش لا، اولا بشرط الاعتبار قضيه نجاح منتخب ماهيش قضيه مدرب برك، هي قضيه مدرب، قضيه لاعبين، قضيه تحضير، قضيه تسيير، امكانيات، كل هذه الاشياء اللي تخليك ماشي تضمن لك النجاح، تقترب من النجاح. اذا نقول ان بطبيعه الحال الفريق الوطني الظروف اللي راهو يحضر فيها ماهيش ظروف اللي لازم يتحضر فيها، ولكن لازم نرجع للنقطه نتكلموا على هذا الفريق المحلي. بالنسبه له نقارنوه مع فريق اقل من 23 سنه، الاهداف تاع الفريق اللي اقل من 23 سنه اكبر بكثير من اهداف الفريق هذا، لان كاس افريقيا اقل من 23 سنه عندك شبان اللي تحضر فيهم للمستقبل، رايحين يحتكوا بالمنافسه الافريقيه ويتاهلوا الى الالعاب الاولمبيه، عكس الفريق المحليين. هو الهدف كأس افريقيا للمحليين هو الهدف هو الاحتكاك بالمنافسه الافريقيه وتحضيرا لهذا اللاعبين ممكن باش يوليو يلعبوا في الفريق في كان صحيح. اسمح لي نقاطعك الشيخ، يعني كي داروا كوتي ماركتينغ. ثانيا كان يقول بلي معظم المنتخبات الافريقيه يعني اللاعبين تاع الدوليين يجوا من الخارج، يعني حاب يمد فرصه للاعب الافريقي الذي يساهم في تطوير كره القدم الافريقيه في افريقيا انه يلبس يعني القميص تاع المنتخب بلاده ويلعب يعني شامبيونات دافريك. يعني هذا سي كوتي ماركتينغ، يعني لو 23 اهم هو داخل يو 23 اهم من الفريق المحلي، لان يو 23 تلعب بطبيعه الحال كاس افريقيا وعندها مستواها وكاين احتكاك واللاعبين كلهم في نفس المستوى، وكاين حتى لاعبين اللي يشطوا في بطولات اجنبيه ويلتحقوا بالفريق الوطني اللي اقل من 23 سنه ومؤهلان للالعاب الاولمبيه. اما بالنسبه للفريق الوطني المحليين هي فرصه، لان ما تنساوش ان بالنسبه للاتحاد الافريقي همه من بين الاهداف تطوير كره القدم على المستوى الافريقي، وبالتالي عندما تخلي ان الان معظم المنتخبات الاولى تعتمد على اللاعبين اللي ينشطوا في بطولات اجنبيه باش يلعبوا كاس افريقيا. نعطيك الاحصائيات تاع كاس افريقيا الماضيه، ما بين اللاعبين كاين الا حوالي 20% لاعبين اللي شاركوا في كاس افريقيا وينشطوا في البطولات المحليه. 80% من اللاعبين كلهم يجيو محترفين، يجيو من بطولات اجنبيه، وبالتالي هذا ما يخدمش تطوير كره القدم على المستوى الافريقي، ما يشجعش اللاعبين على المستوى الافريقي باش ممكن في يوم ما كما يقولوا باللغه العاميه يطبطوا في الفريق الاول. اذا فكروا عوضوا هذا النقص المنافسه والاحتكاك على المستوى الافريقي بين اللاعبين المحليين ما عندهمش فرصه كبيره. خلقوا كاس افريقيا للمحليين باش يكون احتكاك وتاقلم مع المستوى الافريقي والظروف الافريقيه، واللاعبين ممكن تكون عندهم فرصه اكثر باش يلحقوا بالفريق الاول. اذا حتى الظروف نقول لك بالنسبه للتحضير، انا كنت مدرب تاع الفريق الوطني لاقل المحليين في 2013 اعتقد 2013، وكنا اون ديكلاري فورفي، لان هذه كنت راح نقول لك السؤال هذا. يعني السيناريو اللي شفناه في عهد الورا وراح تقريبا نشاهدوه لا، ولكن في ظروف اخرى تم ظروف امنيه. وانا نتذكر انه كان مازال يومين ولا ثلاثه باش نتنقلوا الى ليبيا، وكنا موجودين في الريستورون في سيدي موسى، وجاء رئيس الاتحاد واعطانا المعلومه باللي ما نتنقلوش لظروف امنيه، والقرار اتخذ على مستوى ما خداش على مستوى الاتحاديه، لان الظروف الامنيه في ليبيا ما تسمحلناش باش ننتقلوا. ونا ديكلاري فورفي، وزيد العام اللي الدوره القادمه كنا سسبوندو. باش نقول لك حتى بالنسبه للمنتخبات الاخرى
نقولوها بكل صراحه ما يعطوش اهميه كبيره جدا للبطوله الكاس افريقيا للمحليين، ولكن هي من الناحيه التقنيه شيء جميل جدا، ولكن شيء ايجابي لهاد اللاعبين ما تسمح لهم يحتكوا باكثر. لو نشوفوا كاين لاعبين ممكن ما عندهمش فرصه باش يلعبوا كاس افريقيا للانديه البطله ولا كاس الكاف، ويلعب في نادي ممكن ما عندوش حتى الفرصه باش يحصل مرتبه من المراتب باش يروح يلعب منافسه افريقيه ويتعرف على افريقيا. ممكن من خلال الفريق الوطني المحليين فرصه باش يحتك، وممكن مع تطور المستوى تاعو يلتحق بالفريق الاول وتكون عنده خبره. لانه بالماضي ثان سيد قريشي راح يكون متابع لاخبار المنتخب لا طبعا راه يشرف عليه ثان طبعا عينيه تكون على اللاعبين بطبيعه الحال، لانه هو هاد اللاعبين ممكن يحتاج يجي وقت وين يحتاج لاعبين من البطوله المحليه تكون عنده فكره على هاد اللاعبين، خاصه لو انتأهل ان شاء الله الى النهائيات ممكن يشوفهم في ظروف في ظروف، لان عندما تلعب مقابله ذهاب واياب ماش كيما تلعب دوره داخل دوره وداخل دورات كاين عده امور تجرى ويبان المستوى الحقيقي تاعك. نقول ممكن، ولكن انا في بعض الاحيان في ظروف صعبه اللاعبين تلقاهم يبذلوا اكثر مجهود واكثر اراده باش هذاك النقص اللي حاسين به هما ممكن يحاولوا يعوضوه بالاراده تاعهم. En 2011 cher justement l'équipe la seule fois اللي بارتيسيبا في dans un champ في السودان كان فيها جابوا راح للمنتخب الاول، كان فيها سوداني راح للمنتخب الاول، خوالد لعب تصفيات مع علي لوزيتش في المنتخب الاول، كان زيما موش كذلك راح للمنتخب الاول. بدات في وقت بن شيخه يفالي برون سليماني لانه جوست ابري سليماني يعني انتقل يعني كان في سي ار بي وثم راح ديريكتومون ليكيب ا سا فو دير ليكيب ابري من هذه الناحيه تعطيك باب لعده لاعبين فرصه انك تروح للمنتخب الاول. الفريق اللي كنت انا نشرف عليه في المحليين كان زماموش، كان دوخه، كان عوديه نتذكر، كان بالكلام، كان سليماني، هذو كانوا كلهم موجودين في الفريق المحلي. نعاودوا برك نوليو لك كوتشي الى اخفاق الفئه اقل من 23 سنه، وانت اللي راك تشرف مع الاتحاد الافريقي على الفئات الشبانيه وعلى تطوير كره القدم الافريقيه. مازال باش نوصلوا للمستوى العالي او المستوى الافريقي العالي حتى ننافس اكبر المنتخبات في هذه الفئات. شوف، اولا بالنسبه باش تحقق كما يقولوا دي بيرفورمانس لازم لك لو طالون، ولو طالون الان ما يكفيش، لازم له العمل، والعمل الجاد والعمل القاعدي. وعندما نتكلم على العمل القاعدي لازم تجي من تحت، ما نتكلمش من تحت 12 سنه، من 12 سنه وانت تطلع باش هاد اللاعبين يكونوا جاهزين كي يلحق اقل من 23 سنه يكون جاهز. ولكن احنا نقولها بكل صراحه في البطوله المحليه ما كاش تكوين ما عدا فريق بارادو. وعندما تقول لو الان نتكلم عليك فريق بارادو كل راك نتكلم على الفريق الوطني. فريق بارادو واش عمل؟ جاب احسن اللاعبين اللي موجودين في القطر الوطني، جابهم في سن صغير متقدم صغير كما يقولوا. واذا احسن لاعبين جاب له طالون، ولو طالون ولكن ما يكفيش وحده، خلق له ظروف العمل الجيده تاع النجاح. وكاين مراحل تاع التكوين تاع لازم تحترم. نعطيك كاين سيرتين كاليتي فيزيك لو ما تخدمهمش ما بين 12 و 14 سنه ما تقدرش تخدمهم ما بين 15 و 16 سنه. صح. انا نقول لك اسكو في النوادي راهم ياخذوا هذا المعايير؟ نقول لك لا، لان انا نعرف النوادي وراني قريب 40 سنه وانا حسين داي في الفئات الشبانيه، لكن ما يكفيش. ما خداوش النموذج هذا في نصر حسين داي. لا، انا نقدر نقول لك في نصر حسين داي مثلا بعد بارادو الفريق الوحيد اللي عنده لي زانستالاسيون تاعو. لو تكون اراده وعمل جماعي قادرين ما نقولوش نكونوا كيما النهضه تكون كيما بارادو، ولكن تكون احسن من النوادي الاخرى اللي عندك لي زانستالاسيون تحب تجي على 8 تونطريني، تحب تجي على 10 تاع الوحده 9 تاع الليل 10 تاع الليل تونطريني وقت ما تحب. ولكن هذه لازم يكون سي ان بروجي الناس كامل تفكر بنفس التفكير، ولكن ممكن في المستقبل ان شاء الله. بالنسبه للفريق الاولمبي نقول لك انا اكيد ما تاهلناش، ولكن جنينا ثمار اللي راهي العمل تاع النوادي، ماهوش مسؤوليه الاتحاديه، نقولوها بكل صراحه. لان الاتحاديه ممكن ترجع لي سؤال واحد اخر، الاتحاديه ماهيش مسؤوله على تكوين اللاعبين، تكوين اللاعبين على مستوى النوادي، وفي النوادي الفريق الوطني ياخذ احسن اللاعبين
ويجيبهم تربص قطره في الشهر ولا زوج مرات، لان ما نساوش هاد اللاعبين راهم يدرسوا راهم في النوادي تاعهم، ما تقدرش تجيبهم كل يوم. ممكن ترجع لي للسؤال وتقول لي كيفاش تاهلنا؟ لا ماشي سؤال، هذا حاب نقول لك، هل في ليكيب يو 23 انت مدرب وتقني خيرنا احسن لاعبين؟ شوف هذا الاحسن لاعبين فيه كلام كثير. نعم انت صحيح. كنت دي تي اس صحيح. لا معليش لانه كلام كثير فيه كلام، معليش كلام كثير، فيه كلام كثير، ولكن الوحيد الاقرب انا ممكن نروح اليوم شاهد مقابله تاع اقل من 21 سنه ولا اقل من 23 سنه، ما كانتش بطوله اقل من 23 سنه، ولكن شوف بطوله واحد ونشوف. ولكن التركيز تاعي في اختيار اللاعب ما عندي حتى قواعد، والله غير يلعب مليح، هذاك ما عندوش مستوى. بهذا التفكير نفكر كمتفرج، ولكن عندما يكون التقني عنده معايير باش يختار بها اللاعبين. نعطيك على سبيل المثال، انا لو نختار لاعب ظهير ايمن، انا في الخطه تاعي نحتاج ظهير ايمن حتى لو كان يكون متوسط من الناحيه الدفاعيه، في الخطه تاعي حاب نستعمله في الهجوم، نبحث على هذا اللاعب. ولكن نلقى انا رياض دروا الى تري فور سور لو بلون ديفونسيف وما يشاركش في الهجوم، ما يساعدنيش. وممكن انت تقول سي ان بون رياض دروا وما داش، تعود المدرب، يعود اختيار المدرب. احنا ممكن نشوفوا اللاعبين ونقيمهم بالمستوى، ولكن نقيموا بدون معايير كمتفرجين، ولكن المدرب يخير لاعبين حسب المعايير وحسب واش يحتاج هو في الفريق تاعه. وبالتالي نقولها بكل صراحه، لان نعرف واش يحس المدرب. الوحيد الاقرب اولا عندما يكون مدرب كفء، الوحيد الاقرب للحقيقه هو المدرب، هو السيليكسيونر اللي خير اللاعبين. انا عندي راي كمدرب وعندي خبره، ولكن الاقرب للحقيقه هو راي السيليكسيونر ناسيونال. ممكن نرجع، ممكن نقطه هامه جدا، نطلعوا للفريق الاولمبي. كاين نطرحوا عليا في قنوات اخرى قال لك كيفاش لعبنا بنفس اللاعبين المحليين وتاهلنا الى نهايه كاس افريقيا، وصلنا النهائي ورحنا بهم الالعاب الاولمبيه. الان نرجع البارادو واش راه تربصات مغلقه. لي ميور جوار خلقوا لهم ظروف العمل ولو كونتوني دو لونترينمون معتبر بالكم والكميه، يعني كاليتي كونتيتي لو فوليوم اللي تري امبورطون. راهم ناجحين في النادي تاعهم، وشوف راهو اصبح يصدر في اللاعبين. في 2016 في غياب التكوين على مستوى النوادي جات فكره بما يسمى الاكاديميات اللي كانت من وقت حجاج، وهذه نسميها انا حتى لو كان عندها تسميه اكاديميه ولا نقول فرق وطنيه في تربصات مغلقه ودائمه. خدينا احسن اللاعبين على مستوى الوطني في هذيك الفئه، في عده فئات، ودرنا لهم تربصات مغلقه. ما اكتفيناش بالعمل على مستوى النوادي، رفعنا من حجم لو كونتوني دو لونترينمون، كاليتي اي كونتيتي، خلقنا نوع من الفارق. هذاك الفارق ممكن اللي ساعدهم نوعا ما وتاهلنا به الى نهايه كاس افريقيا. الان لو ناخذ احسن لاعبين وتجيبهم خطره تربص خطره في الشهر غير كافي. لازم لو طالون كما يقول والعمل العلمي من ناحيه التدريب. هذه ممكن تخليك تلحق اون بون بيرفورمانس، ولكن لو طالون دوك وحده تو ان بون جوار، ولكن ما تعطيلوش سلاح اللي يمشي به للمنافسه ما يراش بعيد. نعم. كوتش اسمح لي معاذ، اشدت كثير باكاديميه بارادو في وقت انك كنت يعني مدير فني على يعني الاتحاديه على المنتخبات الوطنيه، ما كنتش تستدعي لاعبي اكاديميه بارادو يعني ذلك في وقت رواه؟ لا، اولا انا ماشي مسؤول الاختيار تاع اللاعبين. المدير الفني الوطني ما عندوش صلاحيه باش يجيب اللاعب هذا ولا اللاعب هذا. كاين مدربين على مستوى الفرق الوطنيه، فئات الشبانيه، وهما اللي يختاروا، هما عندهم عقد مثل ما العقد تاعي، يختاروا احسن لاعبين اللي يشكلوا بهم الفريق الوطني، ويتحمل مسؤوليه الاختيار تاعو. اذا كان اخفاق هو يتحمل عندي مسؤوليه معنويه في الاخفاق، ولكن هو يتحمل مسؤوليه الاخفاق. ولكن مؤخرا عندما كنا في الفريق اللي كان يشرف عليه بخازني ولا يشرف عليه بن سماعين، كانوا عده لاعبين من بارادو موجودين في الفريق الوطني اقل من 20 سنه واقل من 17 سنه. هذا السؤال تاعك مش في محله. لا في هذا الطرح لا قريب شويه بالحقيقه. افون ما كناش نشوفوا لي جوار تاع بارادو، سي فري كي جا ميخازني وبن اسماعيل باش عاود صبنا يعني اولا سامحني واحد
انا تكلمني على الفتره اللي كنت انا مسؤول فيها. لا كنت مسؤول فيها معليش. كي جا ميخازني كنت انت اوكي. اسكو لحقتوا القناعه؟ انا جو سافي بلي كان صراع بين راوا وزوتشي، ما نعودكش الخلفيه. صراع انه ربما على حسب المنظور تاع رئيس نادي بارادو على ليبوك كان يبلوكي فيه في لي بري في كل شيء. اسكو كي جيتوا نتوما كي جا ميخازني بن اسماعيل قلتوا له الرئيس الاتحادي، نقول لك سؤال، هل قلت له يا رئيس الانديه ماهيش تكون وما عندناش حل واحد اخر ومضطرين ندو تاع بارادو؟ من غير بارادو. جو بونس سيتي من جهتكم سياسه جديده انه لو كان نروحوا في صراع بين رئيس الاتحاد السابق والحالي ما حش يخدم المنتخب الوطني. سي بور سيت ريزون بوتيتر اللي رحتوا مضطرين للاعبي بارادو وخرجنا من البريمي تور. هذا واحد. لماذا اليبوك راوا كان يدير ان كونترا سي دي دي اون اني بور لي زونترينور اي سا سو ني با نورمال؟ لا اليبوك باسكو كنت دي تي ان شيخ، كنت دي تي ان. هل فكره ان سي دي دي بور ان اونترينور تجيبو بور لي كاتيجوري جون تعطي له عام وتقول له اذا ما كاش عام روح؟ وعلى بالك بدون 2015 رئيس الاتحاد السابق طوى الصفحه على 2015 وما رحناش باش نقولوا يعني ريكولي بور مي سوتي وفان كونت ما صوتينا ما والو. هذه الاسئله اسكو سي فري؟ وحاجه واحده اخرى الور اكتويال وانت تقني ونعرفك بلي تعرف، هل فعلا في الفئات الشبانيه لاعبين دي بارادو هم الافضل أو كان بمقدور على الأقل باطلي اختيار لاعبين آخرين خارج الأكاديمية؟ يعني بطريقة أخرى هل أنه الرئيس الحالي للاتحادية راهو يفرض بطريقة غير مباشرة لاعبيه في المنتخبات الوطنية؟ شوف، اولا نبدا لك من حيث انتهيت. بالنسبه للسؤال الاخير حتى لو كان اسكو لي جوار تاع بارادو في لي كاتيجوري جون هم لي ميور؟ اسكو هم لي ميور؟ اسكو اللي راهم سيليكسيوني سي فري هم لي ميور ولا رئيس الاتحاد هو اللي يفرض لاعبيه في المنتخبات الوطنيه؟ يعني اسكو كاين دوطر جوار ميور؟ انت خدمت في النهد تعرف لي جوار. معليش نخليك السؤال من جهه. اولا نجيك في وقت راوا وبما يسمى لاعبين بارادو في الفتره اللي كنت انا مسؤول فيها كمدير فني. نقدر نقول لك الان وراوا ما يحتاج أن ندافع عليه ويقولوا باللي توفيق محسوب على راوا. انا كنت نخدم في وقت راوا وخدمت بصدق وخدمت كما يقول لك بشهاده الجميع، كنت بثقه كبيره. الانسان تاق فيا ما نخونش الثقه اللي وضعها فيا. نقولها لك الان على المباشر، ما عندي ما اقسم بالله العلي العظيم ولا يوم واحد ولا مره واحده اتصل بيا ولا اتصل مدربين باش يقول لهم ما تجيبوش اللاعبين تاع بارادو. ما عندي نحلف لك نعظم الله كلمه كبيره. نعظم لك. شوف انا ما نقول لك وانت ما يخفى لك بوتيتر. شو انت قلت بوتيتر، انا اقول لك اقسم بالله ولا مره من غير بارادو خلينا من الفريق ولا مره رئيس الاتحاديه جاء باش ما يقول لي على اللاعب الفلاني خذوه ولا ما تاخذوه. اقسم بالله العلي العظيم. من ناحيه التقنيه اسكو ان سي دي دي بور اونترينور؟ لا خليني دوك نوريك الان تقول لي لاعبين بارادو الان يفرض فيهم رئيس الاتحاديه. هل قلت هل؟ ما اعتقدش. انا اقولها لك بكل صراحه. شنو فيدير لي ميور؟ ما اعتقدش انه رئيس اتحاديه، نقولها بكل صراحه، يهبط لهذا المستوى باش يقول للمدرب خذ اللاعبين تاعي. انا ما اعتقدش. انا ما ديما تدخليش في راسي. والمدرب جيب ان سيليكسيونر ناسيونال والرئيس الاتحادي يدرك باللي في يوم ما هذا المدرب عندما يخفق يدور عليه، عنده تعطي له السلاح باش يدافع على نفسه. صح. يقول له ماهوش احسن اللاعبين اللي جبت وانت فرضتهم عليا. صحيح. اذا راك تعطي له سلاح باش يدافع على روحه المدرب. ما يقدرش يدافع على روحه، راح يعني يضرب المستقبل تاعو والكرامه تاعو. خلينا من الكرامه تاعو، خلينا من الكرامه تاعو. في حاله اخفاء حتى وسائل الاعلام ممكن يقولوا اخفقت ويقولوا علاش قبل، ولكن بينه وبين رئيس الاتحاديه يقول له فقط لان انت فرضت عليها. دونك ما ظنيتش انه رئيس الاتحاد كسوا زيتشي كسوا محمد راوا باش يحبط لهذا المستوى ويفرض اللاعبين تاعو. ولكن الان تقول لي المدرب هذا ممكن احسن لاعبين، نقول لك الان بكل صراحه لاعبين بارادو اللاعبين اللي راهم يفرضوا نفسهم، ماشي يفرضوا، يدربوا باحسن طريقه مقارنه بالنوادي الاخرى. وبالتالي عندما تخير لو ميور وتنطرينيه كما يلزم الحال بطبيعه الحال، هذا هو اللي نسبه النجاح تاعو اكثر من اللاعبين الاخرين. ماشي شك في طريقه التكوين تاعهم. قلت لك السؤال واضح، هل لي اي 23 وانت كنت يعني دي اس في النهر وتعرف الشبان، هل اللي خيرهم في لي 23 سيتي لي مير ولا على حساب قناعتك يافي دوطر جوار اللي قادرين يكونوا في لي 23 وما نالوش هذا الحظ؟ شوف انا نقول لك اولا
انا ولا انت ما تقدرش تعطي جواب صحيح. علاش؟ لان انا نتفرج، انا نقول لك انا نتفرج نشوف مقابله كمتفرج، وعندي ممكن بعض الاشياء اللي تخليني نقول هذا مليح ولا ماشي مليح، ولكن هو عنده معايير اكثر من المعايير انا اللي راني نشوف بها، هو يشوف بطريقه واحده اخرى او يختار في اللاعبين حسب ما الفكر تاعو والرؤيه تاعو. ولكن انا نجي نقول واحد ولا غير ستان بون اتاك ولا غير يبوجي ولا غير يروح ليسباس ولا غير يبحر البالون يعاود يولي ديفوندي بهذا الكلام كمتفرج. ولكن هو كتقني ويجيب بور سيليكسيون الجوار عنده معايير اخرى وطريقه اخرى. مازال فاصل اشهاري. اسمح لي سيد توفيق قريشي، فاصل اشهاري ونعود اليكم مشاهدينا. Bienvenidos a la cantina,